je vais apprendre de mes erreurs, je vais retravailler sur les devoirs que j'ai ratés pour avancer, d'avancer et d'avoir un bon état d'esprit justement pour chaque jour se développer. Donc soit je gagne les jours, à quel point ça peut être très positif pour votre esprit, et c'est un petit détail qui peut faire la différence pour avancer. Et voilà, merci à vous. ولكن الا بقيتي كتقول يا اما انا ربحت او لا تعلمت، واحد النهار داكشي اللي غادي تتعلم اليوم على غدا اليوم على غدا، واحد النهار غادي تربح. هذا هو الميساج اللي بغيت نوصل لكم، وما كرهتش انكم تبقاو تستعملوه بشكل يومي في سواء في قرايتكم ولا في الرياضه ديالكم ولا في الخدمه. الا عندكم شي سؤال كيفاش نقدروا اننا نعاونكم باش تتبعوا الطريق اللي نتوما اللي كتقلبوا عليه. كاين البيزنس ديال واحد الشركه اللي كتخليه انه يخدم فيها الناس، يخدم فيها راسو ويحل المشكل للكليان ديالو. شحال من واحد كيبغي ولكن ما كيعرفش كيفاش. شحال من واحد كيكون عنده الرغبه انه يخلق الشغل ديالو، ما يتسناش انه يخدم عند الداخور ولا انه ما كيرتاحش في الخدمه ديال عند الداخور، كيبغي انه يخدم لراسو. حاجه كيلعبوا يعني كهوايه وصافي، ولكن نتوما يعني ما كانش داك الطلب ديالكم واصل له دابا، ولكن دابا نتوما طورتوا وحبيتوا الناس الطرق نتاعكم الخاصه، يعني وصلوا للناس شنو هو الباسكيت وشنو الاهميه تاعو في الحياه تاعنا. ماشي تكون عيشتي المشروع، يعني المشروع بدا، يعني عندك باش تعيش، باش انك تخلق طلب في واحد الجهه اخرى. كيحل واحد المشكل ديال الاتصال، بزاف ديال الناس كيبغيو يتصلوا الناس اللي كاينين في بلاصه اخرى. يعني التليفون تاعك عندك الرغبه انك اما تصنعوا واما انك يعني نقولوا حنايا تسوقوا تبيعوا، يعني كتكون الرغبه نتاعك انت، ولكن كتخدم مع كيب كبير، يعني خصك هذا يجيب لك هذه، هذا يجيب لك هذه الماده، هذا يجيب لك هذه، باش انت تكون شي حاجه زوينه. واهم حاجه انا كنركز عليها حتى الا شراو عندك واخا انت سوقته الناس ما غاديش يعجبهم، يعني خصك مثلا هاد الفئه ما عجبهاش ما خصكش تسلم وترفع ديك الرايه البيضاء كما كنقولوا، خصك هاد الفئه ما عجبهاش يقدر يعجب فئه اخرى كبيره، غادي تعاود يعني تستغلها في شي حاجه اللي غادي تكون زوينه، غادي يقدر يعجب فيها. مع الترحيب ديالكم، وبغينا هاد الاوقات اللي تقاسمنا تبقى في الذاكره ديالكم وتعاونكم انكم تكملوا المسيره الدراسيه ومسيره الحياه ديالكم. شكرا لكم. كنشكركم بزاف، حنا استفدنا كاملين وما استفدناش، يعني كما قلت نتوما يعني ما بقيتوش في واحد الجانب ديال غير الرياضه، نتوما يعني كنقولوا حنا باش استفدنا اكثر انكم علقتوا يعني الرياضه بشي حاجه اللي كنعيشوها كاملين. يقدر انا ما يكونش عندي يعني كنقول لك اهتمام بالرياضه، بصح يعني الا علقت داك الشيء يعني بالاخر كيفاش نتوما وصلتوا وكيفاش يعني ضبطوا داك الشيء وعرفتوا انكم تنصفوا وصلتوا لشي حاجه كبيره. من هذا المنبر تنبغي نقول لك انت غتكوني قائده مستقبليه. مباراة كننظموها مجموعه من الدول كيلعبوا معنا وصافي كنساهموا في تشكيل الحلقات. 2010 تيبي با الانشطه اللي كتنظمها تيبي في كره السله. اخيرا 3 فوا 3 باسكيت بول تورنمنت. كاين واحد لو تورنوا اللي كيلعبوه 3 ضد 3 اللي كيتنظم في كازا بلاط ازرو. عن طريق الجميع الرياضي اول ما يجري هاكو. دونك هنا ثاني حاجه هو انني خاصني ما نخليش يوصل ليه لا بال، الا وصلت ليه البالون شي تخلع دونك اش كندير؟ كنحاول ما امكن نستحوذ على داك ليسباس اللي كاين قدامنا. Donc bonjour, je m'appelle Nathan, j'ai 22 ans, je fais partie du staff Tibu, le staff de la caravane. En fait c'est un programme, ça s'appelle aussi en anglais le National Tibu School Tour. Tour, pourquoi? Parce qu'on fait le tour du Maroc, on va dans 31 villes pendant 28 jours. Et on parcourt 7000 km. Donc on a commencé à Casablanca, on est monté jusqu'au nord et on va descendre jusqu'au sud. On a un hashtag Tanger to Dakhla. Et en fait on va dans des établissements
pour promouvoir le basket auprès de la jeunesse marocaine et aussi effectuer des ateliers de leadership, de développement personnel. Donc personnellement, je suis français, j'ai fait un stage en fait chez Tibu et j'ai intégré l'équipe de la Caravane pour apporter justement une petite touche française et apporter mon expérience des événements que j'ai connus en France. Et aujourd'hui, à Zayou, on a particulièrement fait une intervention pour le leadership au féminin et l'entrepreneuriat de la jeunesse féminine marocaine parce que c'est important. On a fait un événement aussi le 8 mars lors de la journée de la femme. Et donc merci à l'établissement ici à Zayou et merci à vous, merci tout le monde. اليوم استضافت دار البر بزايو قافله ناسيونال تي بي اللي سبق لها حطت الرحال ديالها في العديد من المدن المغربيه، واليوم جاء الدور ديال مؤسسه دار البر وحطت الرحال ديالها بمدينه زايو وبالخصوص في مؤسسه دار البر اللي استفدوا منها طالبات ديالنا. قدمت لهم عده ورشات اللي كيفاش يفيدهم في الحياه ديالهم وكيديروا يسيروها في الحياه ديالهم الشخصيه والعلميه والدراسيه ان شاء الله والرياضيه. من هذا المنبر كنشكروا هذه القافله جزيل الشكر اللي عانت معنا سفر العناء حتى مدينه زايو اللي دازت ب 21 مدينه ان شاء الله، واليوم حطت انها بمدينه زايو. وفي من هذا المنبر ان مؤسسه دار البر تحتوي على فريق كرة السلة اللي جابت البطولة ديالو من مدينة بني ملال، وتحتوي على فريق كرة اليد اللي جابت البطولة ديالها من مدينة خنيفرة. وكنشكر الطالبات ديال دار البر، فيه كنشكر الطاقم ديال المؤسسة من رئيسة الجمعية الخيرية الإسلامية حتى الأطر ديالها كاملين، وكنشكروا هذه القافلة اللي جات عندنا جزيل الشكر. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا هذا النهار في دار البر. اليوم شرفتنا واحد القافلة جات خصيصا من كازا، قافلة تيبي ماروك. استفدنا معهم بزاف ديال الحوايج، تشاركوا معنا شي حوايج ديالهم، تشاركنا معاهم حنايا شي حوايج ديالنا. المهم تقاسمنا بزاف ديال الحوايج، استفدنا منهم واستفدوا منا، يعني شكينا لهم وتا هما شكاو لنا. المهم هي قافله كل مره يعني كتزور بحال هاد البلايص بحال دار البير هكا دار الشباب الى اخره، جمعيات يعني دي زيكيب بزاف، ويعني الحمد لله استفدنا منهم بزاف ديال الحوايج. يعني هي قافله ديال الباسكيت، يعني دي جوور ديال الباسكيت، مي هما ما كيحفزوكش يعني على انك تلعب الباسكيت، يعني كيقولوا لك كون تقدم يعني ديال يعني هما عطاونا الباسكيت يعني بحال شي بحال لا باز، يعني باسكيت يعني بالنسبه لهم، يعني قالوا لنا ناخذوا حنايا الباسكيت بحالهم، يعني ناخذوا الباسكيت كقدوه. المهم استفدنا منهم بزاف ديال الحوايج، يعني كديري انك تخدمي مشروع، يعني تلعبي تجوي الباسكيت كانك ما تبقايش حشوميه، انك تحيدي الحشمه وتبقاي ديما يعني تعبري على الاراء ديالك باش تقدمي، لانك الا بقيتي دائما تقولي انا كنحشم انا كندير، ديما غادي تبقاي ديما في الاخر كما كنقولوا. يعني دابا يعني الحمد لله هما ساعدونا بزاف باش اننا نبقاو متقدمين، يعني نبقاو ديما لقدام وما نبقاوش نحشموا. يعني المهم استفدنا منهم بزاف، وكنبغي نقدم لهم شكر من هذا المنبر، وشكرا بزاف القافله تيبي ماروك. وسيم، انا هو الشيف دو بروجي ديال لا كارافان اللي اليوم جات لمدينه زايو في دار البر اللي رحبوا بنا مزيان، والحمد لله دازت ليطاب ناجحه. الهدف ديال هذا لا كارافان هو اننا نطوروا كرة السلة في المغرب، وعن طريق ورشات ديال الباسكيت وورشات ديال الليدرشيب وديال ديفلوبمون بيرسونيل اللي اليوم داز مزيان في مدينة زايو في دار البر. هاد القافلة غادي تدوز هاد العام النسخة السابعة ديالها ب 31 مدينة، منهم مدن كبرى كدار البيضاء، الرباط وطنجة، ومدن صغرى كإفران، أزرو وزايو اللي احنا فيها اليوم. الهدف من هذه القافلة هو أننا نطوروا كرة السلة ونشجعوا المشاركين ديالنا أنهم يديروا الرياضة ويطوروا الشخصية ديالهم، يطوروا الصحة ديالهم.
اليوم دازت هاد لا كارافان كما قلت لكم بطريقه ناجحه. باقي لنا بزاف ديال المدن غادي ندوزو لهم. كنتمناو ان هذه القافله غادي تنجح. انا بغيت نقول لكم اليوم ان جات عندنا واحد الجمعيه، جمعيه تيوبي اللي كتكون هي في كازا. جات عندنا حيتاش هي في قافله كتدور على مجموعه من المدن، وحطت الرحال عندنا اليوم في زايو، وقصدت دار البر وقصدت البنات باش انها تشجعهم. النقطه اللي بغاو يوصلوا لها غادي يوصلوا لها، ان البنت ما عندهاش حواجز، وهم ما يعطيوش نعطيو الاولويه لداكشي اللي باغيين حنايا اكثر من اللي باغي المحيط نتاعنا. وهم عطاونا، هما مختصين في الباسكيت، في كره السله، ولكن هم ما عطاوناش يعني معلومات على فقط كره السله، انما عطاونا معلومات اللي استفدنا منهم بزاف نقدروا نستغلوهم في حياتنا. علما ان دار البير عندها جوج فرق، عندها الباسكيت اللي جابوا البطوله جابوا بطوله من بني ملال، وكره اليد اللي جابوا البطوله من خنيفره. وكنشجعوهم من هذا المنبر، وكنقول لهم بان البنات ما عندهمش حدود، ما يحقروش راسهم، ما عندهم مازال عايشين، مازال يعطيو، مازال يقلبوا على راسهم فين يقدروا يعطيو. وهذه الجمعيه زاد تحفزتنا بزاف، عطاتنا واحد الحافز اللي زوين بزاف اننا نقدروا نكملوا ونزيدوا لقدام. هاد الجمعيه زادت البنات نتاع هاد الفرق انهم يزيدوا لقدام، وتبارك الله راهم جابوا لنا البطوله وشرفوا دار البير وشرفوا الجهه الشرقيه كامله حيت هما شاركوا في الغرب. وكنشكر هاد الجمعيه بزاف حيت هي عاونتنا اليوم وعطاتنا بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الافكار اللي نقدروا نستفدوا منهم في حياتنا، ماشي غير في الميدان تاع الرياضه وانما في حياتنا الاجتماعيه مع الناس. عطاتنا شي حوايج اللي نقدروا اللي ما عطوهمناش ناس اخرين واستفدنا منهم حنايا. وكنشكروا دار البير وكنشكروا هذه الجمعيه اللي استقبلتها دار البير، وشكرا للجميع. وكنشكر هذه الجمعيه اللي استفدنا منها بزاف بزاف بزاف، غادي نبقى نكرر عليها بزاف. وشكرا. انا ايمان بريجه، عندي 20 عام وخدامه مع لاسوسياسيون ديال تيبو ماروك. جينا حطينا الرحال اليوم في منطقه ديال زايو اللي جات قريبه من ناظور. كان ترحيب جد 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 مشرف، عجبني الحال، عجبوني الطالبات اللي كانوا متحمسين باغيين يتعلموا بزاف د الحوايج، كانوا عندهم طموح جد كبيره، يعني باغيين يوصلوا، باغيين يحققوا احلام كبيره. جينا شرحنا لهم بعد لي سيونس، درنا دي سيونس ديال لي زاتوليي ديال الباسكيت، شرحنا لهم المبادئ ديال الباسكيت، بغينا نحبوهم في الباسكيت. وضروري زدنا بعض الورشات عندهم علاقه بالقياده وبالليدرشيب وكيفاش هما يطوروا الحياه ديالهم من القدام. كنشكر بزاف هاد المنطقه اللي عطاتنا الفرصه اننا نعاونوهم، نحفزوهم باش يزيدوا القدام. بغيناهم يعيشوا لحظات جميله مع تيبو، حقاش تيبو كتعاون التلاميذ والطالبات ديال هذه المنطقه انهم من غير يديروا يتعلموا الباسكيت، يتعلموا الانجليزيه، الفرنسيه، يلعبوا السبور، ويكون عندهم واحد الثقافه واسعه وكبيره على جميع الميادين. كنشكركم وكنشكر جميع الناس اللي كانوا حاضرين، اللي كانوا مجموعين هنايا، اللي كانوا شارفين وكيشرفونا حنايا اننا نكونوا معاهم. كنشكركم انتم اللي حاضرين واللي كتشوفوا هذا الفيديو. كنخليكم ايمان من تيبو ماروك.